سبحان الله. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. سبحان الله. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله سبحان الله. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات سبحان الله. فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. سبحان الله. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. سبحان الله.